أهو رحبوا معانا بالدكتورة خولة الأنصاري. في صوت؟ السلام عليكم. مساء الخير والصحة والسعادة والصحة النفسية بإذن الله تعالى. حقيقي اليوم قبل لا أجيكم أعتقد كان قلبي جاي قبلي، وكنت على سفر ووصلت الساعة 3 وقلت لا لازم أجي صراحة لسببين. السبب الأول وصلني حماس المدعوين وانعكس علي. السبب الثاني كنت أتمنى وأقول يا رب إن شاء الله مع بداية هذه السنة الجديدة نترك اليوم لو رسالة أو كلمة أو سلوك أو عادة، ويكون هذه أكبر رسالة لنا مع بداية السنة. فكل الشكر للمدعوين وكل الشكر للقائمين وكل الشكر للحاضرين، وخصوصا أن اليوم السبت وآخر نهاية اليوم نهاية الويكند وما زلنا موجودين، فشكرا لكم. حقيقة كموضوع الصحة النفسية موضوع مرة كبير، ولكن أنا فكرت وحددت أني أتكلم ليس من جانب نظري ولكن من جانب عملي. ما حتكلم عن أهمية ولا عن أهداف، وحتكون عندي اليقين التام أن كنا على استعداد بمعرفة الصحة النفسية، ولكن اللي دائما نفقده الأدوات أو التول أو الاستراتيجيات، كيف نطبق أو كيف يكون على أرض الواقع. فهذا الشيء اللي أنا حركز اليوم عليه. أنا مسميتها تولز أو استراتيجيات ممكن نحن نستخدمها في حياتنا البسيطة ويكون في تغيير. بالبداية أعتقد الكل متفق إنه كلنا نبدأ، لكن مين اللي يستمر ومين اللي يكمل؟ هذه أعتقد الصعوبة. الكل يقول ودي أبدأ دايت، يعني ودي أشتغل في هالشغل، لكن مين اللي يكمل؟ اللي تكون عنده المحركات والدوافع والتولز اللي احنا نستخدمها، الاستراتيجيات موجودة. طيب، أول نقطة لازم نتفق عليها، حياتنا قرارات. أيضا الصحة النفسية وكيف إن إحنا نبدأ حياتنا هو قرار لدى الشخص يقدر إنه هو يبدأ به. بالحالات اللي إحنا نمسكها في العلاج النفسي، إذا كان الشخص نفسه نص العلاج أو 50% يبدأ من نفس الشخص إدراكه إنه هذا الموضوع أنا أقرر إني أنا أسوي هالشيء. هذا كعلاج نفسي كشخص عنده اضطراب، فما بالك فقط إني أنا ودي يكون فيه تغيير أو تعديل أو إضافة في حياتي. النقطة الثانية إن إحنا يكون عندي تحديد لمستوى الصحة النفسية بذاتي. أنا دائما لما أتكلم مع الحالات أو حتى مع طالباتنا أقول أنت تقرري، أنت قولي إيش الشيء اللي يناسبك أو اللي يناسبك، لأنه إذا أنت قررت أنت حتقدر تبدأ، أنت حتقدر تكمل، أنت حتستمر. كيف نحدد مستوى صحتنا النفسية؟ بمعنى هل أنا من الأشخاص اللي أي سبب على طول يعصبني أو على طول يوقفني أو على طول يخلي يومي خلاص يوقف، هناخده على مستوى اليوم أو على مستوى الساعات، أوقف تماما خلاص بسبب موضوع بسبب مشكلة؟ تمام. إذا أنا كنت من هذول الأشخاص لازم أعيد التفكير في نفسي. في حالة حذكرها مرتبطة بهذه الفكرة، فتاة عشرينية أصيبت لما كانت صغيرة بحرق بالجانب يعني بجانب الوجه الأعلى، فكان على اتفاق بينها وبين الأم إنه هم يهتموا بشعرها على أساس إنه يتم تغطية هذا الجانب طول الوقت. طبعا هذه الحالة جاتني وكانت تقول لي إنه هو هذا السبب. أتوقع هنا لو تم إعادة إنه مستوى الصحة النفسية لدى هذه البنت، ما أقول يعني عذرا،
تحت مستوى درجة الانخفاض، لأنه مو هذا الشيء ولا هذا العيب اللي إحنا لازم نغطيه، أشياء ثانية. بالعكس، هذه قد تكون لدى بعض الأشخاص بداية وليست النهاية، بس بهذه الحالة هي نهاية. النقطة الثالثة اللي حروح ليها إن إحنا نبدأ نتعلم نقول كلمة لا. خلينا نعيد النظر والتفكير في حياتنا. أكيد في بعض المواضيع في حياتنا هي سبب ألم، هي سبب جرح، هي سبب مشكلة حقيقية، هي سبب عائق لحلم، لأني أنا ما قدرت إني أقول كلمة لا. أوكي؟ بين الأنا والأنانية شعرة، مو هذا اللي إحنا نقصده، لكن لما إحنا نقول كلمة لا بمعنى شيء يضرني، فأنا أبدأ أقول لا لهذا الشيء. طيب كيف حأبدأ؟ طبعا البداية شوي هي صعبة، ولكن يعني تهون مع الوقت ومع المواجهة. في أسلوب نفسي عندنا اسمه المواجهة. أي شيء إحنا ما نقدر إن إحنا نسويه أو نطبقه، نبدأ بالبسيط، حتى لو كان هذا البسيط اللي أنا أعتقد إنه هو بسيط هو الأساس والبداية لخطوات قادمة. بمعنى أواجه وأقول لا لشيء بسيط ما حيزعل ولا يخليني أفقد الآخرين ولا يخلي يصير عندي سبب توتر مع الآخر. لو أنا حطيت وكسرت المواجهة وقلت كلمة لا هنا، حقدر إني أنا أكمل وحيكون عندي ارتياحية في المرات القادمة. أعتقد النقطة اللي بعدها حتكلم عنها، وهي نسمع كثير هذه الفترة عن المشاعر السلبية، كيف تبتعد عن المشاعر السلبية، تقدير الذات، وأعتقد يعني ساير في زي موجة لهذا المواضيع. أنا مع إن إحنا ما نقدر نتخلص من مشاعرنا السلبية 100%، ولكن في بعض الأحيان نقدر إن إحنا نتعايش أو نتصالح معها. بمعنى حقرب المثال لمثال آخر. إحساس بالجوع يزعجنا، الإحساس بالجوع الكل ينزعج منه. طيب هل إذا أنا تخلصت منه وأكلت معناته انتهى الموضوع تماما؟ هل يمكن بعد يوم يومين حيجيني هذا الإحساس؟ معناته الإحساس موجود، أنا عرفت الحل، هذا يعني حل فسيولوجي. ولكن نجي للمشاعر، كيف إحنا أطبق هذا الكلام؟ إن إحنا نقدر نتعلم من هذه الأفكار السلبية. الناس المتصالحين مع نفسهم يوصلوا لهذه المرحلة، حتى الأفكار السلبية والمشاعر السلبية يقدروا إن هم يخلوها درجة وأساس ونتعلم منها. بمعنى يكون نحس بالندم لأي شيء حصل. عندي مشاعر سلبية تجاه موضوع معين، حتى الندم وحتى الزعل هذه إذا أنت أو أنتوا عفوا أعطيتيها وقتها وعشتيها حتنتهي. ولكن إذا سوينا عليها اسكيب وكان في تجاهل، هي حتظل وما حتقدر إن أنت تنهيها. طيب النقطة اللي بعدها حتكلم عنها، وأعتقد أني بشوفها كثير سواء مع الحالات أو مع الطلبة والطالبات والطلاب بشكل عام. حقولها بعد ما أقول هالمثال. كوكيلة دراسات عليا كنت أشوف الطلاب والطالبات، وكان عندي فرصة أني أكون معاهم، وكان هذا أفضل شيء بالنسبة لي. ففي طالب من الطلاب جاني، قلت له إيش اسمك؟ قال لي مهندس، وكمل الاسم. طبعا أنا كملت الكلام عادي وكملنا، بعد ما ولا سويت أي ردة فعل أبدا، وكنت متقصدة. بعد ما خلص قلت له أوكي موفق يا مهندس، قلت الاسم، ابتسم وطالع فيني قال لي دكتورة أنت انتبهت؟ قلت إيه انتبهت، على فكرة دكتورة وعندي كذا واشتغل في كذا وسويت كذا واعمل كذا.
عرفت قد إيش هو إنسان فخور بنفسه وفخور، والصحة النفسية والمستوى اللي عنده ليس فقط علمي وأيضا على المستوى الشخصي. ليش أنا قلت الكلمة؟ بالعكس شيء يفرح ما يزعلني. طيب إيش النقطة اللي خلاصة اللي بقولها من هذا المثال؟ بأنه الكلمة قد تهدم شخصية وقد تبني شخصية. تكون في شخصيات تبنى بكلمة وتهدم بكلمة. في حالة من الحالات كان عندها شوية مشكلة في السمع، فقالت لي دكتورة معلش ارفعي صوتك. قلت لها أبشري. مرة ثانية ارفع صوتك. قلت يمكن يكون أنا عندي هذه المشكلة، صوتي واطي في المحاضرة. بدأت أرفع صوتي وبدأت تقول نفس الموضوع. بعدين قلت لها حبيبتي صرت لما أرفع صار عندي زي التشتت. مشينا المحاضرات لين نهاية الترم الدراسي. بعدها جات قالت لي دكتورة أنا عندي ضعف في السمع وما حبيت إني أقول لك. قلت لها ليه؟ أبدا عادي يعني كان قلتي لي. قالت لي لأنه أنا لما أقول هذا الشيء في البيت لما ما تسمع وتقول إيش عيدوا الكلام إيش فيه، فكانت تسمع من شريك عمرها كلمة يوه جات الغبية أو من اللي حوالينها، فتقول لي كلمة غبية هذه هي اللي أثرت فيها وقاعدة تدرس وقاعدة تكمل بس عشان تثبت إنه هي ما هي إنسانة غبية. طبعا إحنا كأكاديميين بنحاول صحيح نوصل معلومة وفي نفس الوقت بنحاول إن إحنا نبني شخصية، ونفرح لما نسمع آراء الطلاب، نزعل لما أسمع طالب يقول أنا غبي. مستحيل، كان أنت أصلا ما أنت في الجامعة معانا. قلت لها حبيبة قلبي أنت مو بس طالبة مجتهدة، أنت كمان أم مميزة، لأنه كان عندها ابن يدرس في كلية الطب. فين الغباء في الموضوع؟ النقطة الأخيرة اللي أعتقد هي قاعدة ذو حدين، وأعتقد أن هي بانتشار مرة كثير ولذلك أبى أذكرها. طبعا هم يقولوا حقين علم النفس شوية مجانين، فأنا بثبت لهم أن إحنا مجانين ويقولوا لي خلاص فبسوي نفسي مو شايفة. طيب بس دقيقة أثبت لهم الرؤية نظرية. الموضوع أو النقطة الأخيرة اللي هو أعتقد بدأ بانتشار اللي هو القلق. أصبحنا قلقين لدرجة عالية جدا، خوف من الماضي، خوف من المجهول، وأصبح الآن خوف من المستقبل. أصبح القلق أعتقد قبل فترة من أكثر الأمراض انتشاراً نسمع الاكتئاب، بس الآن أصبح القلق، وللأسف حتى من بداية العشرينات. فهذا الشيء يعني له أعتقد الظواهر السلبية بشكل كبير، فهو عدو للصحة النفسية. طيب أنا يعني حابة أختم كلامي بالشكر لكم، وإن شاء الله يا رب في لقاءات أخرى تطول، وأتمنى للكل صحة نفسية وجسمية وسعادة بإذن الله تعالى بخير، وإن شاء الله يا رب تكون سنة جميلة للجميع. الوقت